عندي دجاج بالاناناس، صدور فراخ واناناس، فلفل اخضر وفلفل الوان وبصل وتوم وتعفير الدقيق، فلفل احمر طبعا، وكاري، كركم، جنزبيل، شويه زيت او سمنه او زبده كده. عندي شويه فلفل اهم، طاسه على النار بتسخن، ونشوف بقى هنعمل ايه مع حضراتكم. دي البصلية بتاعتي كده، حبة زيت زيتون كده، وادي البصلية. كده الفراخ بتاعتها، وده الجنزبيل، ودي التوم. نيجي بقى هنا، حبة زيت، وادي الرز بتاعي. فلفل الوان، زنجبيل بودر، كركم، كاري، فلفل، ملح، شوية فلفل حار مش كتير، وتعفير الدقيق مش ياما مش كتير. سام هوت ووتر برضو مش كتير. وكده الاناناس بتاعتي خليناها. ميزي تاخد حتة بتاعتك، مزيزة بتاعت انا مزيزة. الله يا بلادنا الله.